ايش فيكم حاطين توست هناك؟ يعني مواكل انتم شايفين انا شو مسوي هني؟ فار انت كمل هذه كمل هذه شنو هذه اصلا؟ لانه ما احب الاطراف، الاطراف انا ما احبها، احب اكلها هيك بسم الله. زين تعاني وين؟ نايمه بعدها. عاد صدقون وايد ولهت على اماني من جريتها كلها تطق فيني. انت بس اوفر بس ولهت عليها يعني 24 ساعه غاسله اشراعك. ايدي مزورقه منها. هي بس خلاص اشتكينا منها الحين راحت ويتريلها دش مخبر جديد ولا ايش رايك موسى؟ بسم الله عليها ها ايش عندك كل وانت ساكت؟ حرام عليك ترى احنا اشتقنا لها وايد وبعدين بصراحه ما حد مسوي ازعاج بالبيت الا هي. ثانيا عيب عيب تقول عن واحده بحسبه اختك هالكلام. دش بيكم يا جماعه كليتوني والله ما ازعج فيهم. تبين توست؟ لا عليك بالعافيه. ترى حلو معجون. كل وانت ساكت. هذا ما شاء الله عليك وايد ذوق، قاعد تلط هني بروحك ولا كني موجوده انا؟ كنا قلتي ذوق؟ اي قلت ذوق، شنو اصمخ ما تسمع؟ اماني تقول ذوق ولا هي؟ ماني راده عليك، تدري ليش؟ لاني يعانى. دام انك يعانى صار لك ساعه فوق شو تسوين؟ اي طبعا تقول كذي لانك لطيت وخلصت. تصدقين انت عينك قويه؟ انت عقب اللي سويتيه امس بعد انك عين تكلمين؟ ايش فيك تطالعني كذي؟ ماكو شيء قاعد طالعك عادي ايش فيك شكلك؟ هلا يا هلا يا هلا يا هلا خير سيدة مرة واحدة على طول طالعة لا تقولي في أخوة سلم عليه صبح عليه صباح الخير يا هلا شلونك شخبارك ها صباح الخير عبد الوهاب شلونك شخبارك تامر على شيء وين كنتي كنت بيت أبوي يا أخوي العزيز عندك مانع بيت أبوي مرة واحدة بيت أبوي مستشفى مقبرة تموتين تستأذنين من أخوك في ريال بالبيت لازم تستأذنين منه عيب انت عودة ما يصير أنا أعلمك زين بذمتك بذمتك في مرة خطيت خطوة واحدة من الباب بدون ما استأذن منك سامحني اليوم أنا غلطانة وأنا آسفة يا عبد الوهاب الله يخليك وين انت تدور مشاكل على الصبح ما أدور مشاكل بس هالمرة أنا بسامحك لأنك انت أنا أحس الأيام صايرة مو طبيعية ما أدري شو اللي يدور براسك ايش تقصد؟ شنو يعني؟ ما اقصد شيء، كل شيء بوقته حلو، بس هذا اللي عندي اياه اقوله. طيب ممكن تقول لي شو اللي يدور براسي وش اللي افكر فيه؟ مو شغلك الحين، انا وراي دوام ما لي خلق اعور راسي وياك، ماشي؟ هذا انت قلته، انت عندك دوام، وانا مو نايمه من البارحه، تسمح لي اروح انام؟ اي روح لا اقلب وجهك، يلا يلا لا اخربط وجهك. عن اذنك. شو اللي يدور براسك انت؟ غريب عمرك، صباح الله خير رايحه ولا تستاذني ما ردي بعرف اللي يدور براسك.